Alors حنا دابا في واحد الحي جديد، هذه la maison ديال كيا اللي كاينه في طريق الرباط، اللي كاين عين السبع، هنا كاين Roches Noires. كاين هذا الحي جديد هنايا، حي واعر صراحه، ناضي، فيه les immeubles كبار، وحتى standing، moyen standing و standing. هنا تاين الاشهار ديال la salle، هنا تحل واحد la salle سميتها la salle. غنشوفو هاد الحي هذا، هو حي اللي غيكون حي صراحة زوين راقي. نضربو دويره ونشوف. كما كتشوفوا هنا العمارات مازال كيتبناو. بحال هاد العمارة هادي صراحة دات الشوكة. هاد الجهة غتكون مشمشة. اما هنا تا les immeubles، كاين les plateaux bureaux لهيه، كاين هنايا des chantiers كما كتشوفوا. حي زوين بحال الحي ديال تقريبا شبهتو بالحي ديال الولفه اللي كاين في الفيديو السابق. نطلعوا لشي عمارة ونشوفوا la finition، نشوفوا الاثمنه. الناس راه ساكنين، داكشي ناضي، داكشي زوين. Alors سولت واحد l'immeuble هنا، المساحات لقيت فيهم كبار وتيقول 10200، 10500، المهم على حسب التصور مع نتايا. نمشيو لشي immeuble اخر عاوتاني نشوفو la finition. اي بان ليا انيق بسكانه يليق، سولو. قشطة. هادي شحال قلتي فيها؟ 96 ياك؟ اه، 96. الكراج titré. titré. 6 متر في كراج هي 102. تيطلع. من الصغار ما تسيبش. Alors هاد الحي سميتو La Nouvelle Roche كيما كتشوفوا. والله الا شبهتو بالحي اللي كاين في الولفه اللي وريتو لكم، نفس la qualité de vie ونفس le standing. الناس هنا راه ساكنين. كارفور، ها محل تجاري للبيع اللي بغا المحلات، قهوة هنايا زوينة، Cité Roche، داكشي مزيان صراحة. كما شفنا les appartements moyen standing صراحة، ماشي standing، moyen standing. داكشي عندك مصبانة. حي جميل، غير تكون شوية l'humidité تحت قريب من البحر، وما عرفتش انا خصك تجي في الليل باش تشوف واش كاين واحد les usines لهيه، واش كيطلقوا الريحة، واش كاين مشاكل. المهم اللي intéressé، عجبني هاد l'immeuble هذا، نمشي نشوف. باين غيكون standing ديالو طالع، ولكن فين تيشوف؟ تيشوف هنا وهنا، يعني هنايا nord-ouest nord-est، شوية الشمس ديال الصباح. مرجان ماركت، كاين تما الشارع. المهم les équipements اللي كاينين هنايا تيبان ليا ديال moyen standing و standing. شوفوا هذا واش باقي عندهم les appartements، شوفوهم حيت باين الناس اللي ساكنين هنا باينين نقايه صراحة، كذبوا ان شاء الله. 10000 درهم ثمن مناسب صراحة بالنسبة لهاد المنطقة هادي. 9800 خديتي الهوته. وباقي هنايا باقي الفرص، وكاين les commodités، المرافق العامة كاينين. كاين مرجان لا، كاين Carrefour، voilà. دابا هادوك les usines هما اللي خايف منهم انا. خص الانسان يجي بالليل باش يعرف واش كيطلق شي ريحه، واش كاين شي صداع، واش كاين شي مشاكل، واش كاين شي produit chimique اللي يقدر يوصل لهذا الحي هذا، حيت هذيك كانت منطقة صناعيه، يوصل لهذا الحي هذا اللي غادي déranger السكان. à part ça بان لي الناس ساكنين، بان لي الناس ساكنين. ما عرفتش انا فين هو ال bureau de vente ديال هذا. بغيت نسول، عجبني هاد l'immeuble هذا، ولكن apparemment وقيلا تباع، كلشي تباع. كيبان ليا الناس معلقين الخوامي. نمشيو نسولو شي appartement، شي immeuble اخر. L'immeuble اللي طلعت appartement في 5 étage، الناس ساكنين، الناس مخلصين. نشوفو هذا، نشوفو شي immeuble واحد اخر. المهم l'emplacement ديال la maison ديال كيا، طريق الرباط هذيك. وباقي الفرص هنا، باقي الاراضي هنا الا غيتبناو باقي. المهم هذا la chambre à coucher avec suite parentale. هاد ثلاثة البيوت هادي تاني. صالة مزيانة والله إلا تلقى شي كل نديرها حتى cinquième étage. لا، بصالة مزيانة هادي الصراحة. غادي كلشي هاد الصيف نديرو حتى cinquième étage. لا، بصالة زوينة صراحة، ما والله العظيم إلا بصح. ما عندنا ما نعيبو فيها. كلشي تباع وغادي ندير هاد الصالة. ولكن خصو يقول لنا الثمن. صراحة appartement زوينة صراحة، كيف ما شاء الله. هي orientée ouest، c'est-à-dire انه فيها الشمس ديال العشية، و l'avantage هو انه بعيد هنا، ما كاينش vis-à-vis. كون هنا واحد الجريدة خصهم يقادوها. المهم الاخوان، les prix كيتراوحوا ما بين 10,000 حتى 12,000 درهم على حسب la finition، على حسب l'orientation، بزاف ديال les paramètres يدخلوا. انا كنصحكم بهذا الحي، هذا الحي مزيان، جيو قلبوا ومرحبا بكم. Roches Noires.